ايش في؟ ايش في؟ ليش مقيم عليه سلاح؟ السيارة. ليش مقيم عليه سلاح؟ اصبر اصبر، ليش مقيم عليه سلاح؟ طيب اسحب مني اسلحة، اذا عندي اسلحة اسحب. ها يلا، اي اسلحة؟ ها. اوه. الحين انت شرطي، انت شرطي الحين، انت شرطي. ايش في؟ ايش في؟ ليش مقيم عليه سلاح؟ ليش مقيم عليه سلاح؟ اصبر اصبر، ليش مقيم عليه سلاح؟ انزل، لا انزل من السيارة. انزين ليش مقيم عليه سلاح؟ بسألك ليش مقيم عليه سلاح؟ ليش لا، لانه في مرات بيكون في غدر، فعادي. انزين يلا ما مشكلة، يلا نزلت نزلت نزلت. ايش فيك كذا متحمس؟ ما مسوي شيء. خلي خليك رافع ايدك، وقف. انت شرطي اصلا. اعطيني هويتك. ليش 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 مسوي؟ تمت كلبشتك بسبب حيزتك لأسلحة. ما عندي اسلحة، لا تخاف ما عندي اسلحة. تستهبل؟ تستهبل؟ نزلني نزلني نزلني. انا بستهبل، يلا انا نزلني لاني انا ما عندي ولا سلاح، ما عندي ولا سلاح. والله والله ما عندي ولا سلاح. يلا يلا okay يلا يلا. لا تحلف، لا. يلا والله ما عندي ولا سلاح. طيب ماشي، خذ ال ID تبعي. ها؟ خذ ال ID. عندي لا تخاف، كله مسواه، ما مشكلة. يلا يلا كله مسواه. يلا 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 عليك تصير اني انا عندي سلاح، انا عندي سلاح. نعم انك هاتف. يلا يلا سوي سوي سوي. يلا سوي سوي. والله انا عندي تصوير، والله ما عنديش مشكلة يعني. يلا يلا ماشي مشكلة، ما في مشكلة، ما في مشكلة، ما في مشكلة. يلا يلا. انا عندي سلاح. ها؟ عندك سلاح. okay okay عندي سلاح، ما في مشكلة. يلا ثواني ثواني. ثواني ثواني، راجعة. انا يا اخوي هيني رجعت لك. يلا خرج اجبار. okay بعطيك مخالفة وبسحب منك الاسلحة تبعتك بس. ما عندي اي اسلحة، اي اسلحة تسحب. طيب ماشي، صح انت ما عندك، صح انت ما عندك. تسحب اي اسلحة، عندي بترول بس، بترول بس. اي اسلحة تسحب، يلا اسحب، يلا اسحب، يلا اسحب. بتأكد ها؟ يلا بترول بس. يلا تأكد. ها يلا. طيب ماشي. اول شيء انت عندك اسلحة؟ انا عندي اسلحة. يلا اسحب اسحب يلا. يلا بعطيك مخالفة وبتروح. لا لا ما باخذ مخالفة، انا ما عندي ولا سلاح. هذا يسوقها قسم بالله يسوقها. okay شرطة او عسكري من تيمنا ولا ما بتضحك. يلا يلا. وجهك كامل يضحك، وجهك يضحك. من وين من وين بالله؟ انا من موزمبيق. حياك الله. اي مبلغ 12,000. okay هذه اسلحة غير مرخصة. حلو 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 حلو. ما عندك ترخيص للاسلحه. okay ما مشكلة، ما مشكلة، انا ماسك. تحب تنسجن ولا لا؟ ها؟ تحب تنسجن؟ انت سوي اي شيء، انا ببلغ عليك في الاخير، فاهم؟ فعادي ما اتفق معك. في فيديو كامل عندي يقول عندي اسلحة، وانا عندي فيديو كامل اقسم بالله. مش انا، يمكن شخص ثاني يا هطف. انا مصور والله ما عندي ولا سلاح، ما يفهم. اقسم بالله مبين لي انه عندك. شوف ال ID، شوف ال ID، شوف ال ID. راجعت ال ID مليون مرة نفسه انت. طيب اسحب مني اسلحة، اذا عندي اسلحة اسحب. ها يلا اي اسلحة؟ ها. اوه oh no oh no. بس معك طلق. معك طلق. من وين طلق؟ سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. اي طلق؟ والله معك طلق. زين okay ما عندي سلاح، يلا طلق انا ما اعرف كيف وصل عندي. بس السلاح ما عندي. طيب ماشي، يعتبر شيء غير طلق تبعك مرخص. مرخص. يلا مرخص. طيب ماشي، اعطيني الرخص تبعه. ما لازم اعطيك، مطلوب مني اعطيك؟ مطلوب منك انك تعطيني عشان اضمن. على اي اساس؟ على لا، اصبر اصبر، انت سويت الحين مخالفة، انت اول شيء كلبشتني، خضيتني، اعطتني مخالفة 12,000 ان عندي اسلحة وانا ما عندي ولا سلاح، وتو بعد ما خالفتني، اصبر اصبر اصبر، بعد ما خالفتني جيت تقول الحين رصاص، الحين دور عضو ثاني بعد ما شفت انه ما عندي ولا سلاح. طيب ماشي، والله معك رصاص، عندك الرصاص تبعك مرخص. اي رصاص؟ من وين جاء رصاص؟ اقسم بالله عندك رصاص، رصاصك مرخص، اعطيني رخص. مش انت كيف اعطيك؟ كيف اعطيك رخص؟ افتح الشنطة، ما المفروض تطلع عندك رخصه سلاح. اضغط ايش؟ اضغط ايش؟ افتح الشنطة. كيف افتح الشنطة؟ Y Y الحقيبة المفروض عندك يكون دقيقة، الحقيبة انزين. شو مطلعين لك؟ صفر، ما في ولا شيء. صفر، ما في ولا شيء، غير مرخص. يلا اسحب حالك وتحرك. اعطيك قلم البنزين، ثواني اعطيك اياه عشان انه ما اكونش ماكل حقه. Okay. تمام، بس اتاكد ايش هي. ثواني والله اتاكد، ثواني. الو ابو. اسمع. صبر صبر. حرك من موقعك. رجعني عند البوش، رجعني عند البوش. كابتن بالبوش، انا اعطيتك مخالف انك ما معك رصاص. لسني بعد هطف. زين وش تقول؟ A few minutes later. اشوف تو في الكون يعني ويش؟ وقف وقف وقف، انزل انزل. يا الله، هذا ايش في؟ انزل، اقول له اقسم بالله بفرق المساحة. طيب اصبر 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 شيء، اصبر شيء دقيقة. وش تقول ياس؟ انزل، واحد اعد لك ثلاث، والله لو ما بتنزل. حبيبي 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 حبيبي. لا وبعد ما اروح تسرق سيارة، ما انا متبع لك يا حبيبي، متبع لك. اما اروح تسرق سيارة. زين اقفل الكون؟ ايوه هاي ثواني. زين اصبر اصبر، كنت اتكلم في التليفون. زين طيب فك ليش ماسكني؟ فك تكلمني كذا، ليش ماسكني؟ بس طيب ماشي، بس خلينا نبعد عن المنطقة لأنه فيها غدر، إذا انغدرت ما بعيش. ما بتعيش زيك يا زلمة. أهلا يا زلمة. Okay. خليني أطفي سيارتي. طيب شباب لا انتم العموم متجه على الصف العسكري. زين بعطيك مخالفة وبتروح. مخالفة ثانية بعد. راح ينزل عليك تمام؟ تمام، بس أنا في شغلة بإيدي هسه بعملها وبرجع. تعال. 24 01. ثواني. تذكر المدة 5 دقائق.